السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل فستان بناتي سهل وبسيط لكن موديل جديد وجميل في نفس الوقت. أتمنى يا رب إن هو ينول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. هنشتغل مع بعض بخيط صوف متوسط السمك مع إبرة 3.5 ملم، وهنحتاج للماركر كعلامة، وهنحتاج كمان المقص أو القصاف. بنكون في البداية 48 سلسلة. 48 سلسلة دول لو انت عاوزة الفستان مقفول مش مفتوح خالص من الظهر، هتقسميهم على 4، 12 12 12 12، يعني 12 للكم و12 للكم و12 للأمام و12 لخلف الفستان. أما لو هتعملي فستان مفتوح من الخلف اللي هي بيكون جزء بسيط كده بحيث ان يكون سهل الارتداء على الطفلة، فبنقسمهم على أساس 12 12 12، وال 12 الباقية بنقسمها على 2، بيكون عندي 6 على اليمين و6 على اليسار. بسم الله الرحمن الرحيم. بسيب مسافة من الخيط، وطبعا بعد ال 48 سلسلة بزود 4 سلاسل كمان للزوايا. بسيب مسافة من الخيط ولف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة اسحب الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. هبتدي اكون بسم الله 1 2 3 4 5 6، وهعمل كمان سلسلة بعدها رقم 7، وفي رقم 7 دي ببتدي اضيف الماركر بتاعي. بحيث ان انا لما خلاص ابتدي اشتغل السطر الاول هكون عارفة مكان الماركر بتاعي فين او مكان الزاوية بتاعتي فين، علشان ما تفضلي تعدي لغاية ما توصلي للنهاية. طيب بعد كده ببتدي ارتفع 12 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12، ورقم 13 دي عشان الماركر للزوايا. طيب هنشتغل النهاردة الصدر المربع بتاعنا بدون ما يكون في فراغات في الزوايا، وهنشوف ازاي ده بنعمله. نكمل كمان 12 سلسلة وبعديهم سلسلة كمان للزاوية، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. طبعا هي رقم 13 دي احنا بنعملها علشان خاطر الزاوية. كمان 12، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 دي للزاوية الأخيرة. طبعا مفيش عندي خلاص زاوية تانية. طيب بعد ما خلصنا ال 12 دي بشتغل 6 سلاسل بس. 1 2 3 4، الصوف بتاعنا نشتغل كويس، 4 5 6. كده بكون خلاص قسمت الصدر المربع عندي زي ما احنا شايفين اهو. لو عدلناه كده هنبص نلاقي ايه بالشكل ده اهو. هنبص نلاقي الصدر المربع بتاعنا خلاص بقى مظبوط. نبتدي السطر الاول بسم الله الرحمن الرحيم. 1 2 سلسله، وهعتبرهم بس مجرد سناده بتسند لي الغرزه لغايه ما اوصل لارتفاع مناسب اقدر اشتغل غرزه العمود بتاعتي. بشتغل الفستان كله بغرزه العمود بلفه. بيكون عندي على الابره حلقه بلف لفه واحده، بيكون عندي كده بسيب سلسلتين كده حلقتين على الابره. بروح للسلسله رقم 3 في الحلقه الخلفيه الباك لوب، بدخل اسحب الخيط واخرج. معانا على الابره 3 حلقات، بسحب من حلقتين ارجع الف الخيط واسحب من حلقتين. كده عمود، والعمود اللي بعده عمود. الفستان نقدر نطبقه لأي فئة عمرية عن طريق ان احنا بناخد مقاسات الصدر المربع. اللي محتاج طبعا يتعرف على مقاسات الصدر المربع موجود عندنا فيديو على القناة خاص بمقاسات الصدر المربع من عمر يوم لعمر 16 سنة لما فوق كمان. وعندنا كمان مقاسات الطوائي. احنا طبعا مش بنشتغل طاقية، انا عارفة كتير منكم هيسأل طب ليه هنحتاج لمقاسات الطوائي. احنا بس بناخد مقاس دوران الرأس علشان خاطر نبتدي بيه عدد سلاسل البداية.
والفيديوهين موجودين عندنا على القناة، اللي يحب يراجعهم اتمنى يكونوا سهلين عليكم وينولوا اعجابكم. لو في اي استفسار او اي طبعا سؤال اكتبوا لي وانا على راسي من فوق من عينيا الاتنين اجاوب عليه. كده 1 2 3 4 5 6. طيب كده وصلنا للمكان بتاع الماركر اللي هي طبعا الغرزة رقم 7. هبتدي في الغرزة دي اشتغل 3 عمود بلفة في نفس الفراغ بدون سلاسل. انا مش عايزة فراغات في منتصف الشغل يا بنات، تمام؟ هدخل بس ايه عشان اشتغل فيها عمودين، مش هاخد الحلقة الخلفية، لا هسيب الحلقة الامامية تحت كده وهاخد الحلقة الخلفية مع المطب واشتغل عليهم هما الاتنين. ده عمود 2 3. طيب اعرف منين يا رندا بقى الزاوية بتاعتي فوق؟ انا هنا اشتغلت 3 عمود، تمام؟ اول عمود اهو واخر عمود اهو. انا هدخل في العمود اللي في المنتصف اضيف الماركر بتاعي تاني، هو دوت اللي بفضل اشتغل فيه 3 عمود لما بوصل فوقيه في كل زاوية. ابتدي اشتغل 12 غرزة على 12 غرزة، وفي الزاوية بشتغل 3 عمود، وهكذا 12 غرزة على كل 12 سلسلة، وفي الزاوية بشتغل 3 عمود، 12 عمود على 12 سلسلة، وفي الزاوية بشتغل 3 عمود، وارجع اشتغل 6 غرزة عمود بلفة. هكمل بقى لغاية ما اوصل للنهاية وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين في نهاية السطر بعد ما خلصت الزاوية الأخيرة. هبتدي اشتغل آخر 6 غرزة سلسلة فوقيهم 6 غرزة عمود بلفة. بسم الله. 1 2 3 4. الدوشة اللي انت عاملها دي 5. بعتذر طبعا على صوت الماركر بس هو بيخبط في التيبل. كده احنا اشتغلنا بسم الله 1 2 3 4 5. رقم 6 هبتدي اشتغل وفي نفس الوقت هبتدي اغير اللون وانا بشتغل. هلف الخيط، هدخل فراغ الاخير، اسحب الخيط واخرج. معايا الابره 3 حلقات، هسحب الخيط واخرج من حلقتين بنفس اللون الابيض، بعد كده اسيب اللون الابيض وارجع اسحب اللون الازرق الجديد، بقفل عقدة بداية واسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقتين الموجودين عندي على الابرة. هرتفع سلسلتين وبس، بعتبرهم مجرد سلاسل ارتفاع، والف شغلي الناحية التانية. طيب انا محتاجة ان انا اسحب اطراف الخيوط دي معايا للجهة التانية، علشان انا بشتغل سطر ابيض سطر ازرق سطر ابيض سطر ازرق، فبالتالي لازم اسحب معايا الخيط في خلف الشغل. هلف شغلي الناحية التانية، فوق كل عمود بدخل ومعايا اطراف الخيوط اللي بسحبها معايا، واشتغل عمود زي ده. عمود خيط البداية في النهاية خالص هبتدي اخفيه لما اشتغل السطر الاخير اللي هو بغرزة الحشو، بيكون بس سطر ديكوري مش اكتر. 2 3 4 5 6. طيب 6 وكان عندي 1 زيادة في الزاوية، هيكون كده معايا في السطر دوت 7 قبل ما اشتغل عمود الزاوية. طيب في عمود الزاوية بشيل الماركر تاني وداخل العمود اللي في منتصف التلاتة، عندي واحد هنا واحد هنا واحد هنا في المنتصف، بشتغل 3 عمود بلفة تاني. 1 كمان مرة في نفس الفراغ، 2 كمان مرة في نفس الفراغ، 3. وارجع تاني. مننساش ان بعد ما بخلص شغلي في الأعمدة التلاتة 1 2 3 في المنتصف ما بينهم سنتر الأعمدة دول بضيف الماركر تاني زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طيب ابتدي اشتغل على كل عمود عمود يقابلني، وطبعا انا تحت كان عندي 12 زاد عندي واحد من الزاوية دي وواحد من الزاوية دي، هيكونوا 14 في المجموعة الواحدة. تمام، يبقى عندي هنا اشتغل 14 فوق عمود فوق 14 عمود، وفوق المنتصف بشتغل 3 عمود بلفة. اشتغل فوق كل عمود عمود،
وفوق المنتصف عند الماركر بشتغل 3 عمود بلفة، وبكرر دوت ان بشتغل فوق كل عمود عمود لغاية ما اوصل للماركر، بشتغل 3 عمود لغاية ما اوصل الى نهاية السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر كده خلاص ببتدي تاني ارجع اضيف اللون الابيض. بشتغل العمود الاخير، اسحب باللون الازرق من حلقتين، وبعد كده ابتدي اسحب اللون الابيض من الحلقتين الباقيين عندي. برتفع سلسلتين والف شغل الناحية التانية، بردك بسحب اللون الازرق معايا في الخلف عشان السطر الجديد ابتدي اسحب تاني اشتغل بيه في السطر اللي جاي. فوق كل غرزة تاني برجع اكرر غرزة عمود بلفة زيها. ده 1 2 3 4 5 6 7 8. احنا ابتدينا ب6 زائد 1 بقى 7 زائد 1 بقى 8. فكل سطر هيزيد معايا في الزاوية اللي هي بتكون نص الزاوية او نص عدد الغرز بيزيد معايا غرزة واحدة بس. اما في المجموعة اللي بتكون ما بين زاويتين عدد 12 غرزة كاملة فبيزيد عندي 2، يعني 12 14 16 وهكذا. تاني داخل بقى الزاوية اللي هو العمود في المنتصف بشتغل زاوية زيه مجرد 3 عمود بلفة. 1 2 3 بنفس الطريقة، وبكرر بنفس الطريقة لغاية ما بوصل إلى نهاية السطر. في العمود اللي في المنتصف ببتدي رقم 2 في الزاوية أضيف تاني الماركر، وأكرر بنفس الطريقة فوق كل عمود عمود لغاية ما بوصل إلى الزاوية، وفوق كل زاوية فيها ماركر بشتغل 3 عمود بلفة. بكرر بالطريقة دي. هشتغل السطر ده وكمان واحد باللون اللبني وكمان واحد أبيض وكمان واحد باللون الأزرق تاني، وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وكده بنكون وصلنا لمقاس الصدر زي ما احنا شايفين اللي احنا محتاجينه. طيب بنحدد ده على اساس ايه؟ السلاسل البداية بحددها على اساس دوران الرأس للطفلة او للشخص اللي بنعمل له ايه الفستان، او لو بلوفر او اي حاجة طبعا بصدره مربع. بعد كده ببتدي اشتغل تزايد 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 زي ما اشتغلنا لغايه ما بوصل للمقاس المناسب للزاويه. الزاويه دي اللي هي بتكون من عند الرقبه هنا لغايه ما توصلي لمكان تحت الابط. بتشوفي الزاويه في جدول المقاسات الخاص بالصدر المربع، موجود طبعا لكل فئه عمريه مقاس الزاويه بتاعتها ومقاس كمان سلاسل البدايه. مش كعدد سلاسل، هتلاقوها موجودة عندكم كسنتيمتر، لأن دايما بفضل طريقة السنتيمتر عن عدد السلاسل. تمام يا بنات؟ بعد ما وصلنا للمقاس اللي احنا محتاجينه ببتدي بعد كده اقفل الجزء دوت، لان الجزء ده بيكون مجرد بس ايه فتحة بسيطة تساعدنا في ارتداء الفستان للطفلة بدون ما يكون في حاجة ضيقة على دماغها او راسها. هبتدي اشتغل اخر عمود بلفة واغير اللون معايا. لا احنا بنشتغل بالازرق. اسحب بقى اللون الابيض من اخر حلقتين. طيب انا هنا دلوقتي بعد كده هبتدي دايما هخلي بقى الخيط للداخل داخل الشغل. تمام يا بنات؟ وعاوزة ابتدي اقفل الجزء ده. الخيط الازرق هسيبه في نفس المكان لما ارتفع السطر اللي جاي، لما اوصل لنهايه السطر دوت واجي ابتدي السطر اللي جاي هسحبه من الخلف هنا من داخل الشغل، مش هيكون فيه اي مشكله، مش محتاجه ان انا اسحبه معايا. طيب علشان اقفل المكان ده انا واقفه هنا في الجهه دي، اول عمود عندي في الجهه المقابله ليا بدخل تحت حرف الفي، اسحب الخيط واخرج من تحته من تحت الحلقه اللي عندي على الابره بغرزه منزلق. بكده بكون قفلت خلاص الجزء دوت من الفستان. هرتفع سلسلتين ودايما هيكون ده مكان البدايه بالنسبه لي. هشتغل فوق كل عمود عمود. انا مش محتاجة اسحب الخيط يا بنات معايا، لان كده كده انا هرجع للمكان ده تاني لما هلف الدوران بتاعه. هنعرف دلوقتي الدوران ده هيجي منين. احنا هنا لسه مش دوران يا رندا، لا خلاص احنا هنحوله لشكل دائري بنشتغل عليه حوالينه دوران لغاية ما ارجع للمكان ده تاني وابتدي اسحب ايه الخيط الازرق من الداخل. كده اشتغلنا عمود 2. بسم الله الرحمن الرحيم. 3 4 5 6 7 8 9
10 11 12. ده المكان اللي كان موجود عندي فيه 6 غرزة عمود بلفة، اللي هي كانت بداية الشغل. الماركر خلاص، شكرا ميرسي جدا ليك، انا مش محتاجاه دلوقتي. هبتدي اشتغل مكان الماركر هنا عمود واحد بس. طيب الاعمدة اللي هي دي كلها مش هشتغل فيها، هجيب الماركر التاني اهو. بصوا جبت الشغل ازاي كده قصاد بعضه، الزاوية قصاد الزاوية بالظبط. وميرسي جدا بردك للماركر التاني الاحمر الجميل، اللون التحفة ده. وفوق الغرزة اللي في الزاوية هنا هبتدي بقى، بصوا انا بعد الشغل كده الجزئية دي كلها انا مش هشتغل فيها، هبتدي الف الخيط على الابرة، وفوق العمود اللي في المنتصف هنا مكان الزاوية ببتدي اشتغل اول عمود عندي هنا. اذا انا قفلت المكان ده كده خلاص، ده مكان ال الكم اللي هو طبعا بتاع الايد للبنت. بعد الشغل بالشكل دوت، وابتدي اشتغل على كل عمود يقابلني عمود لغاية ما بوصل للزاوية دي، والزاوية دي بجمعهم مع بعض زي ما احنا جمعنا دول مع بعض دلوقتي. عمود فوق كل عمود يقابلني كده، بكون وصلت للزاوية التانية. شكرا. هبتدي اشتغل داخل الزاوية دي عمود، والف الخيط على الابرة كل المكان ده لغاية ما بوصل للزاوية التانية، مش بشتغل فيه مكان الماركر الاخير. ميرسي جدا ليك. وابتدي اشتغل فوق العمود اللي في المنتصف في الزاوية التانية عمود بلفة واحد. يبقى احنا كده قفلنا ايه، قفلنا الشكل ده كمان. لو اخدنا بالنا ان احنا خلاص كده، بصوا ماشيين شكل دائري تمام. هبتدي بقى بكمل شغلي على الجهة دي. يا بنات هعمل حاجة بس ايه، لما نوصل لنهاية السطر هبتدي اشتغل عمود على كل عمود يقابلني، وعلشان اكون شغالة وانا مرتاحة هقلب بس الشغل ايه، ان احنا نكون بنشتغل على ظهر الشغل. عمود فوق كل عمود يقابلني، هعمل بس كده. بصوا هعدل الشغل كده يكون هو ده الظهر بتاعي بالشكل ده. اصبح كده الخيط اللبني بتاعي من بره، وانا اقدر دلوقتي ابتدي اسحب بقى الخيط ده. لما هبتدي اسحبه لفوق، لما هيبان داخل يعني جوه الفستان من عند جسم الطفله، من بره بيكون الشغل عندي ايه، نضيف مفيهوش اي حاجه. بكمل لغايه ما اوصل لاخر عمود كده، ده عمود، وهنا ده عندي اخر عمود بلفه موجود عندي. هبتدي اغير فيه اللون، هسحب الخيط من حلقتين، هسيب اللون الابيض في المكان ده، وارجع اسحب اللون الازرق، واروح اقفل بمنزلقة في اول غرزة اشتغلناها زي ما احنا شايفين تمام. الخيوط اللي بتتسحب هتكون هي اللي باينه عندي من الجهة التانية من هنا يا بنات، زي ما احنا شايفين. ومش هتكون حاجة يعني واضحة قوي، حاجة بسيطة جدا مش باينه اهو زي ما احنا شايفين بالشكل ده. هبتدي ارتفع سلسلتين، وابتدي بقى اشتغل على كل عمود يقابلني لغاية ما بوصل للمكان ده، اقفل بمنزلقة وارتفع سلسلتين واشتغل باللون التاني، يعني زي بنغير زي ما غيرنا هنا دلوقتي، واشتغل مرة ازرق مرة ابيض مرة ازرق مرة ابيض لغاية ما اكمل 6 سطور كمان. احنا كده اشتغلنا السطر دوت كده اول سطر، وده تاني سطر معانا. عمود فوق كل عمود يقابلني، حتى كمان لما هوصل للمكان اللي تحت الابط انا عندي فوق حرف في للعمود ده وللعمود ده، انا مش محتاجه اشتغل في الفراغ اللي في النص خالص، انا بشتغل فوق كل حرف في يقابلني. فبكمل السطر ده وكمان 4 سطور بعد منه، مره ابيض مره ازرق مره ابيض مره ازرق، وبعد كده ارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني كده، اشتغلت سطر 2 3 4 1 2 3 4 5 6 زي ما احنا شايفين. هنبتدي نغير اللون في اخر غرزه موجوده عندي. طيب انا عايزه علشان اروح اقفل هنا، لو قفلت من المكان ده مش هعرف اشتغل في الحلقه الخلفيه ليه، هتكون صعب عليا. هسحب بس الخيط كده شويه والف شغلي الناحيه التانية، وهجيب الحلقه دي هنا قدامي،
هروح لاول غرزة موجودة عندي هنا، بدخل تحت حرف الفي، بسحب الخيط الابيض من تحتها بالشكل ده. المرة دي مش هرتفع سلسلتين، لا هرتفع 3، 1 2 3، وارجع تاني بشغلي الناحية دي. طيب ليه رندا ارتفعتي 3؟ علشان انا محتاجة اشتغل بعمود ب2 لفة، وانا مش بعتبر السلاسل دي سلاسل ارتفاع، لان احنا عارفين ان العمود ب2 لفة ارتفاعه بيكون 4 سلسلة. دي مجرد سلاسل سنادة توصلني للارتفاع يكون مقارب للغرزة اللي انا هبتدي اشتغلها في المكان اللي انا هشتغل فيه. هبتدي فوق كل غرزة تقابلني، بس في الحلقة الخلفية الباك لوب ابتدي اشتغل فيه 2 عمود ب2 لفة. طيب انا عندي هنا في كل غرزة في فوقيها فراغ، الفراغ اللي دايما انا بشتغل فيه، ولما بدخل داخل الفراغ بيكون عندي حلقة امامية وحلقة خلفية. انا مش هشتغل في الفراغ ده، ومش هشتغل في الحلقة الامامية. الحلقة الامامية هشتغل فيها بس في مرحلة تانية كده، دي الفرونت لوب مش هشتغل فيها، بروح للباك لوب اللي هي الحلقة الخلفية. هبتدي بقى عشان اشتغل عمود ب2 لفة، بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف 1 2، معنى انك تلف الخيط على الابرة مرتين، بالاضافة للحلقة الاساسية بقوا 3 حلقات على الابرة. هدخل فراغي الاول، بس مش هدخل تحت حرف الفي، ومش هدخل في الحلقة الامامية، لا هدخل في الباك لوب في الحلقة الخلفية. اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة 1 2 3 4، هلف الخيط واخرج من حلقتين بقى 3، هلف الخيط واخرج من حلقتين بقى 2، هلف الخيط واخرج منهم كمان مرة في نفس الفراغ، عمود ب2 لفة، انكريز على السطر كله، تزايد على السطر كله. فوق كل غرزة فيها 2 غرزة، بس مش بعمود بلفة، بعمود ب2 لفة. بلف مرتين، بروح للغرزة اللي بعدها، بسيب الحلقة الأمامية وبروح للباك لوب الحلقة الخلفية واشتغل 2 عمود ب2 لفة. 1 2، وشغلي كله بيكون بنفس الطريقة، ان انا في الحلقة الخلفية بشتغل 2 عمود ب2 لفة لغاية ما بخلص الدوران كله وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده خلصت السطر بتاعي كله بالتزايد، مش محتاجة اعمل تزايد تاني. والسطر اللي جاي والسطرين اللي بعد منه يعني 3 سطور بدون تزايد، غرزة فوق كل غرزة، غرزة عمود باتنين لفة فوق كل غرزة عمود باتنين لفة. طيب انا لو كنت غيرت الخيط في اخر حلقتين من العمود باتنين لفة كان الخيط ده هيتسحب معايا كده وكان هيبان معايا من الخلف. انا مش محتاجة ايه الخطوة دي. هقفل بمنزلقة بنفس اللون بالشكل ده، هجيب بقى الخيط الابيض الناحية دي، وهنا هبتدي اسحب الخيط الازرق من الحلقة الموجودة عندي على الابرة. هرتفع 1 2 3، وبشتغل غرزة عمود ب2 لفة فوق كل غرزة عمود ب2 لفة بيقابلني، يعني عمود واحد بس فوق عمود واحد من تحت، وبشتغل تحت حرف الفي يعني تحت الفراغ الطبيعي اللي بشتغل فيه فوق اي غرزة. بشتغل اللون الازرق ده سطر وكمان سطرين، مرة باللون الابيض ومرة باللون الازرق. بصوا لما احنا غيرنا اللون بعد ما قفلنا السطر هتبصوا تلاقوا ان انا ما عنديش ايه اللون الازرق واضح هنا، بخلاف طبعا انا لو كنت سحبته معايا وانا بخلص الغرزة الاخيرة كنتوا هتبصوا تلاقوا ان هو واضح عندنا من الامام. ظهر الفستان انا مش مشكلة عندي يبان فيه اي حاجة، لان كده كده احنا هنبتدي نشتغل دلوقتي بطريقة هتخفي لي الجزء ده خالص. طيب بكمل السطر دوت فوق كل غرزة غرزة، وكمان بعد منه سطرين يعني 3 سطور، غرزة فوق كل غرزة. ودلوقتي هنبتدي نشتغل على الحلقة الامامية اهي، الحلقات الامامية اللي انا كنت سايباها كلها، شايفين الخط ده كله اللي احنا كنا سايبينه هنبتدي نشتغل عليه باللون الاحمر. بنبتدي نضيف اللون الاحمر. عندنا اختياري يا بنات حاجة، ان انا في الجزئية اللي جاية دي ممكن اشتغل بغرزة الحشو او غرزة النصف عمود او غرزة العمود بلفة في بقية الفستان اللي هو طبعا بيكون داخل جسم الفستان. في عندي التانية حاجة اختياري ان انا اعمل تزايد في الجزئية دي ما بين كل 5 غرز، يعني اشتغل 5 غرز فوقيهم 5 غرز، والغرزة رقم 6 بيكون فيها انكريز تزايد، يعني بشتغل فيها مرتين واكرر 5 غرز بدون تزايد، وفي الغرزة رقم 6 بشتغل تزايد، ده في السطر ده بس. اما في بقية السطور ببتدي اشتغل فوق كل غرزة غرزة لغاية ما بوصل لطول الفستان. لو بشتغل بغرزة العمود بلفة هنرتفع 10 سطور بنفس اللون الاحمر. لو تشتغلي بغرزة الحشو او غرزة نصف عمود بتزودي طبعا عدد السطور لغاية ما توصلي لنفس الطول. بقفل عقدة بداية وابتدي، وزي ما قلت لكم اختياري عندنا نشتغل باي غرزة من الغرز اللي احنا حابينها، حشو او نصف عمود او عمود بلفة. هبتدي على الطاير الف الخيط على الابرة واجيب الحلقة الامامية اللي انا كنت سايباها، كل الحلقات الامامية اهي يا بنات باينة واضحة قدامنا. دي اول غرزة هبتدي ادخل
هخلي معايا كمان خيط البداية الجهة التانية دي، هلف الخيط على الإبرة كمان ورا، معلش اهو بلف الخيط وادخل معايا كده على الإبرة 3 حلقات، هلف خيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين تاني، بكرر بلف الخيط بدخل في الغرزة اللي بعدها، ومعايا الخيط الاحمر بخفيه معايا، اسحب الخيط واخرج واكمل العمود بلفة بتاعي فوق كل غرزة غرزة واحدة بس زي ما احنا شايفين. اذا حابين تشغلوا بغرزة النصف عمود او غرزة الحشو هتكون النتيجة اضيق شوية ما بين مسافة كل سطر والسطر اللي بعده، لكن الموديل واحد مفيش فيه اي اختلاف. يمكن ممكن نغير الغرزة لكن الموديل هيكون شكل واحد بالشكل ده زي ما احنا شايفين. بكمل بقى بنفس الطريقة على كل غرزة، بشتغل غرزة واحدة بس لغاية ما بوصل لنهاية السطر. بقفل فوق اول غرزة احنا اشتغلناها هنا بغرزة منزلقة، وارجع ارتفع سلسلتين واشتغل على كل غرزة غرزة واحدة بس لغاية ما بوصل لمسافة 10 سطور بنفس الطريقة. وفي الجهة طبعا اللي فيها اللون الابيض والازرق بشتغل السطر ده وكمان سطرين بعد منه فوق كل غرزة عمود ب2 لفة، بشتغل غرزة عمود ب2 لفة زيه. طيب ارجع تاني واكرر. لو عاوزين تعملوا التزايد عند جسم الفستان هنا بنبتدي نشتغل 1 2 3 4 5، وفي رقم 6 بشتغل انكريز تزايد لو انا حابه ان انا ازود المقاس شويه، ان انا يكون واسع شويه من عند الوسط. لكن لو مش حابه ان انا اوسع، هو موديل الفستان بيكون نازل جزء واحد بس من فوق لتحت من عند الجزء ده لغايه تحت خالص بدون اي توسعه. اكمل بقى بنفس الطريقه وارجع لكم نشوف الفستان بتاعنا مع بعض. هكمل هنا السطر ده وكمان 9 سطور بعد منه، ونرجع نكمل تاني باللون الابيض والازرق في نهايه الفستان. لكن الجزئيه دي هكمل السطر ده وسطرين كمان وارجع لكم نشوف الشكل مع بعض ونكمل مع بعض. رجعت لكم تاني بعد ما اشتغلنا 10 سطور وقلبت خلاص الفستان بقى على وشه زي ما احنا شايفين. ده بيكون الجزء اللي تحت الكورنيش، وده بيكون الكشكشة او الكورنيش اللي احنا عاملينه مع الفستان. بنختم الفستان بنفس الالوان اللي فوق، بشتغل 4 سطور. هبتدي بس اكمل الشغل بتاعي، ببتدي تاني اضيف اللون الابيض والازرق مرة كمان، اكمل عمود فوق كل غرزة. في تعديل بسيط انا بس يا بنات عملته لاني حسيت ان المقاس بتاع الفستان ده مقاس بيبي خالص، فبالتالي غيرت المكان اللي احنا كنا شغالينه بعمود ب2 لفة خليته عمود بلفة واحدة بس. لكن انتوا لما تيجوا تشغلوا فساتين مقاس اكبر ممكن تبتدوا تشغلوه بعمود ب2 لفة او عمود بلفة واحدة بس، هتبتدي تزودي عدد السطور اللي انت بتعملي بيها الكورنيش. تمام. انا بس حبيت الفت انتباهكم للتغيير اللي انا عملته علشان خاطر برضك كان لازم نعمل كده، لان الفستان زي ما احنا شايفينه قد ايه صغير. لو انا اشتغلت الاربع سطور بالعمود ب2 لفة كان هيكون طبعا طوله طويل جدا على المكان اللي احنا عايزينه يبان معانا باللون الاحمر. كده باقي لي غرزة واحدة بس ابتدي اغير فيها اللون. تاني برجع اضيف الابيض، وبقفل في اول غرزة منزلقة. اذا حابة ان انا اسحب معايا الخيوط علشان اخفيها معايا بالشكل ده، هبتدي ارتفع سلسلتين وباخد معايا الخيوط دي لاني خلاص بقى ان انا المفروض ان انا هبتدي اقصها، فمحتاجه ان انا اخفيها وبعد كده ابتدي اقص وعادي وبإبرة التنظيف بشتغل. عايزين بس اول غرزة عندنا هي دي، تمام صح. وبشتغل سطر باللون الابيض سطر باللون اللبني، ارجع تاني سطر ابيض وارجع تاني سطر باللون اللبني. بكمل بقى السطر ده وكمان 3 سطور، وهنغير السطر في كل مرحله وارجع لكم نشوف الفستان مع بعض. وكمان نعمل حاجه بسيطه كده عند المكان اللي بيكون عندي في ظهر الفستان. رجعت لكم تاني بكده زي ما احنا شايفين بيكون خلاص مش باقي معايا غير اني اقص الخيوط خلاص وابتدي انضفها. لكن كده خلاص الفستان بتاعنا تمام كده، بيكون وصلنا لنهاية الحلقة. بس هنعمل مع بعض حاجة بسيطة كده في المكان ده باللون الازرق او باللون الابيض. ببتدي اجيب الخيط، بجيب خيط البداية عندي هنا بقى ده شايفينه، ببتدي اخفيه. هدخل من تحت اول غرزة
واقفل عقدة بداية واسحب الخيط الجديد واسحب اطراف الخيوط معايا كلها زي ما احنا شايفينها في الخلف. هرتفع سلسلة وفوق كل غرزة اشتغل غرزة واحدة، لكن غرزة الزاوية دي هبتدي اشتغل فيها 3 مرات، 2 3 علشان تديني الميلة اللي احنا شايفينها دي. وبعد كده كل غرزة فوقيها غرزة واحدة، بمشي فوق كل غرزة بغرزة حشو واحدة زي ما احنا شايفين. مجرد بس تقفيل بسيط كده يخلي شكل الفستان من فوق حلو، وفي نفس الوقت كمان نبتدي نعمل عراوي للأزرار. بمشي بغرزة حشو فوق كل غرزة لغاية ما بوصل للجهة التانية. هنا وصلنا للمكان التاني، اخر غرزة ابتدي اشتغل فيها 3 مرات، 1 2 3 غرزة حشو وبكمل. هنا هيقابلني بقى الأعمدة بالعرض، هبتدي امشي على كل عمود ب2 حشو كده، 1 2 والمكان اللي عند القمة نفسه 1. طيب انا محتاجة اعمل مكان للعراوي، تمام يا بنات؟ لو احنا محتاجين العروة الاولى من عند هنا من البداية مفيش مشكلة، نرجع تاني وعند الغرزة رقم 3 من الزاوية او من الجزء ده هبتدي ارتفاع 1 2 3 4 5 وهنزل اقفلها كأنها غرزة بيكوت بالظبط. هي غرزة بيكوت بس احنا هنعملها على اساس ان هي تكون عروة. هنقفلها بالشكل ده بغرزة حشو. اصبح عندي هنا في مكان فوق الغرزة نفسها للزرار اللي في الجهة التانية. بصوا يا بنات، وانا بعترف اهو انا مش بصراحة بعرف اتجاه قفل الزراير بالنسبة للبنات وللولاد، عشان بيجيلي اسئلة كتير عن الموضوع ده، بس انا مش خبيرة في الموضوع ده والله. في بنات كتير بتعرف المسألة دي لكن انا مش عارفة بصراحة. انا احيانا بعملها يمين احيانا بعملها يسار، مش بحدد لها مكان محدد. لكن هو في ناس بيقولوا ان هي الولد في اتجاه قفل الزراير والبنت في اتجاه، لا انا كله معايا بيكون على حسب ما انا شغالة بصراحة. برجع اكمل بقى الغرزة رقم 3. احنا كده عملنا اول عروة. هبتدي امشي بقى على الغرز بالعرض، 1 2 فوق الغرزة نفسها 1 ارجع تاني 1 2 فوق الغرزة نفسها 1. عايزين نشوف عدد الازرار اللي احنا محتاجينها، نعمل كمان 1 هنا، 1 2 3 4 5 واسيب ال5 سلاسل واروح فوق غرزة الحشو الاخيرة اللي انا اشتغلتها. باخد الحلقة الامامية مع الحلقة اللي داخل جسم الغرزة واسحب الخيط واخرج منها. معايا حلقتين هسحب الخيط واخرج من 2 بغرزة حشو. اكمل 1 2 حشو وفوق الغرزة نفسها 1 بالعرض كده، 1 2 فوق الغرزة كده نفسها 1 زي ما احنا شايفين اهو مكان العراوي. وفي نفس الوقت كمان احنا قفلنا الجانب بتاع الفستان من هنا. ننزل كمان غرزة ونعمل كمان عروة، يبقوا كفاية كده 3. 5 سلسلة وفوق الغرزة في الحلقة الأمامية والحلقة اللي داخل جسم الغرزة بشغل غرزة حشو. وصلنا هنا بقى لتحت نفس المكان اللي ما بين الغرز، باخد ادخل اسحب الخيط واخرج من هنا في المنتصف. هنا ادخل بس ندخل كويس، ادخل اسحب الخيط واخرج واخلي الحلقة الجهة المقابلة ليا، ادخل اسحب الخيط واخرج معايا كده على الابرة 4 حلقات هسحب الخيط واخرج منهم ال4 مع بعض، علشان انا محتاجة ان المكان ده كله يكون مجموع كده كله مع بعض زي ما احنا شايفين كده. انا وصلت للمكان ده، ابتدي بقى تاني امشي بنفس الطريقة فوق كل عمود بلفة 2 حشو وفوق قمة الغرزة نفسها 1 لغاية ما اوصل تاني لنفس المكان اللي انا ابتديت فيه زي ما احنا شايفين. قربنا نوصل اهو. وبدخل في اول غرزة اشتغلتها بغرزة منزلقة وبقفل، بسحب الخيط واسيب 10 سنتي زي ما احنا شايفين. اذا حابين بقى العراوي تكون في الاتجاه ده هنعملها في الاتجاه ده، حبينا في الاتجاه التاني مفيش اي مشكلة.
مكان العراوي اهو بكل بساطة وبكل سهولة، وبنخيط الازرار في نفس الاماكن دي من هنا زي ما احنا شايفين. وبكده بكون وصلت معاكم لنهاية الفيديو النهاردة او نهاية فكرتنا النهاردة. فستان بناتي سهل جدا وبسيط لكن جميل كده وسيمبل ومميز في نفس الوقت. اتمنى يا رب ان هو يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس وصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا مكان الاكمام هو نص كم، مش بيتعمل له اكمام، وهو كمان مش بنقفل المكان ده باي حاجة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.